زعلت محمد يوسف؟ لا ما زعلتش ولا حاجة، في زعل بيننا. ده وسائل الاعلام بس هي اللي عملت مشكلة، بس انما العلاقة بيننا الحمد لله يعني كما نحن حتى العلاقة بيننا يعني صحيح، مش مشكلة. عليكم السلام ورحمة الله.